اهلا الحبوبات ديالي، مرحبا بكم كاملين معايا في هذا النهار. وصفه جديده، وصفه زوينه كتخص المشكل ديال السعال، خصوصا السعال عند الاطفال او دوك الوليدات الصغار اللي كتجيهم داك الكحه. فانا جبت لكم وصفه زوينه اليوم كتخص السعال او الكحه عند الاطفال، ويمكن حتى الكبار يستعملوها لحقاش مفيده بزاف. وفي نفس الوقت هذه الوصفه هذه كتقوي لنا المناعه، يعني غادي نضربوا عصفورين بحجر واحد. كاملين كنعرفوا ان هذا الوقت هذا كيكثر فيه الكحه اولا السعال بعوامل تاع الجو والبرد، وهذا كنكونوا سخان كنوليو نبردوا هكا، يعني هذا المشكل هذا كيكثر. وحنا الكبار كنستحملوا ولكن الصغار مساكن ما كيستحملوش. بالنسبه لهذه الوصفه هذه فهي مجربه وفعاله 100%، لحقاش انا بنفسي كنديرها لبنتي. بالنسبه لهاد الوصفه هذه نعطيكم نصيحه بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل تاع الضغط نازل او لا طونسيون كتكون نازله، يحاولوا يتفاداوها لان فيها هذا الثوم، والثوم كيهبط الضغط. لان حتى انا عندي هذا المشكل هذا فما كنستعملهاش، كنديرها لبنتي. يعني هذه الوصفه هذه مجرباها لبنتي وكيف قلت لكم ناجحه 100%، كتنفعها خصوصا فاش كيكون عندها مشكل تاع الكحه اولا. فهاد الوصفه هذه كونوا متاكدين انها غادي تبان لكم النتيجه من اول استعمال. داك الكحه غادي تبدا تخفاف، يعني ما غتبقاش مجهده، والاستعمال ديال هذا غادي يكون بالليل يعني باش الجسم ديالو يستافد منه. وفي نفس الوقت انا قلت لكم هذا كيساعد على تقويه المناعه، فكل ما كانت المناعه عندنا طالعه مزيانه ما كنتصابوش بالامراض بحال هكا وبالعديد من الامراض. المهم ما غاداش نزيد نطول عليكم اكثر. بالنسبه اللي جداد معايا اولا كيزوروني لاول مره في القناه، غادي نقول لكم مرحبا بكم، مرحبا بكم معايا في هاد القناه ديالكم اللي كتجيب الوصفات الطبيعيه. وغادي نطلب منكم لا عجبكم المحتوى القناه، لا ارتحيتوا لي، لا عجبكم الوصفات ديالي، ان شاء الله ما كاين غير الوصفات الطبيعيه بكل ما يخص الصحه والشعر والجسم والبشره ديالنا. المهم ما كاين غير الوصفات الطبيعيه. غادي نقول لكم تابوناو معايا باش حتى نتوما تشجعوني باش نزيد نعطي المزيد من الوصفات يعني. وما تنساوش تفعلوا الجرس داك السريسير صغيور باش هكا توصلوا بكاع الوصفات الطبيعيه، لان ان شاء الله انا ديما كنحط وصفات طبيعيه. فمرحبا بكم كاملين، وكنشكركم سواء ابونيتو سواء ما درتوهاش. المهم كنشكركم بزاف على وقتكم ودخلتوا شفتوا هذا الفيديو هذا. وبطبيعه الحال كنشكر الحبيبات ديالي وكنشكر صحابي اللي سبق ليهم وتابوناو معايا، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. دابا غادي ندوزو نشوفوا الوصفه ديالنا. فهي كتكون من جوج المكونات فقط. عندنا هنايا الثوم، من الاحسن تستعملوا الثوم الاحمر، انا كنصحكم ديما بالثوم الاحمر كيكون احسن والمفعول ديالو كيكون افضل بزاف من الثوم الابيض العادي. والمكون الثاني عندنا هو زيت الزيتون الطبيعيه. بالنسبه لطريقه الاستعمال غادي نخليو هنايا زيت الزيتون على جنب، وغادي نبداو مع هذا الثوم هذا. سمحوا لي الا كنت كنهضر بزاف اولا شي حاجه، غير باش نوضح شي حوايج وخلاص، يعني صبروا عليا حتى نتوما شي شويه. بالنسبه لهذا غادي نستعمل، انا استعملت هنايا 6 تاع الحبات. بامكانكم تضاعفوا الكميه، يعني بامكانكم ديروا اكثر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما حكينا هاد الثوم غادي نديروه في شي حاجه بحال هكا، وغادي نضيفوا عليه زيت الزيتون الطبيعيه او زيت العود او الزيت البلديه على حسب كل واحد شنو كيقول له. غادي نضيفوا عليه 3 او 4 نتاع المعالق كبار نتاع الزيت. بسم الله، 1 2 3 دير 4 درت 4 د المعالق كبار هانتوما كتشوفوا. غادي نخلطوا غير واحد شويه، وغادي نخليو هاد الثومه ديالنا هادي ترتاح في هاد الزيت لمده 4 او 5 السوايع على الاقل. ومن بعد غادي نرجعوا باش نكملوا الوصفه ديالنا. غادي نقول لكم واحد الحاجه، والله راه هاد الوصفه هذه راها مجرباها، راه قلت لكم انا مجرباها لبنتي وكتنفعني بزاف فاش كتكون فيها داك السعال اولا داك الكحه.
راها كتنفعني، راه من النهار الاول يعني من الليله الاولى كتبان لي كتنقص لها داك الكحه، يعني كتبدا تنعس مرتاحه. وغير يعني غير جربوها وردوا عليا الخبار، وما تنساونيش في التعاليق وفي اللايكات، وانا متاكده راه الا جربتوها غادي تعجبكم، لحقاش كيف قلت لكم راها مجربه ومضمونه 100%. ان شاء الله غادي تفيدكم وغادي تفيد الوليدات ديالكم، وهذا ما غاديش يبقى داك المشكل تاع الكحه. وكيف قلت لكم حتى الكبار ممكن يستعملوها. المهم من بعد ما غادي تدوز 5 السوايع، انا دابا غادي نقول لكم طريقه الاستعمال وغادي نخليها ترقد هكا، تبقى لي واحد 5 السوايع في هذا الشيء هذا. المهم من بعد ما دوز 5 السوايع غادي ناخذوا مصفات بحال هذا الشكل هكا، وغادي نصفيو هاد الزيت من الثوم، يعني غادي نصفيوها، غادي نحيدوا الثوم وغادي نحتفظوا غير بالزيت. ومن بعد داك الشيء كل ليله، يعني طريقه الاستعمال كل ليله غادي ناخذوا معلقه كبيره من هذا الزيت. بطبيعه الحال من بعد ما نصفيوه ما غاديش يكون فيه هذا الثوم هذا، غادي ناخذوا معلقه كبيره من هذا الزيت هذا ونعطيوها للطفل او الاطفال ديالنا، اولا على حساب اللي عنده المشكل هذا، يعني اللي مريض بهذا الكحه اولا بالسعال، سواء ولدك اولا بنتك اولا حتى الكبار كيف قلت لكم ممكن تستعملوها. الا كان غادي ناخذوا معلقه كبيره من هذا الزيت هذا ويتناولوا المريض، وان شاء الله ربي يجيب الشفاء. وهاد المعلقه هذه تاخذ بالليل، يعني قبل النعاس، قبل ما نعسو، يعني قبل النوم، باش الجسم يستافد من هذا الزيت هذا. وبطبيعه الحال تغطاو مزيان، يلبسوا مزيان. هادشي علاش قلت لكم قبل النوم، لان قبل ما نعسو غادي ناخذوا هذه وندخلوا في الفراش نتغطاو ونتكمسوا مزيان، ما غاداش يعاود يضرب البرد. بالنسبه للناس اللي الصباح ما غيخرجوش او لا، ممكن يعاودوا يستعملوا معلقه كبيره قبل الافطار من هذا الشيء هذا. ولا كان الطفل اولا بنادم الكبير غادي يخرج غيمشي للمدرسه اولا الخدمه اولا شي حاجه، من الاحسن ما يستعملوهاش بالصباح، يستعملوها غير بالليل باش ما يضربهمش البرد. هذا علاش قلت لكم من الليل احسن، وبالنهار الا كان الانسان جالس في الدار ما غاديش يخرج. اسمحوا لي كنزيد ناكد في الهضره، لان كيكونوا بعض الاسئله من هذا الشيء هذا علاش كنبقى ناكد على شي حوايج بحال هكايا. وبالنسبه لهاد الوصفه هذه كداوموها حتى كيجيب ربي الشفاء، يعني بعد واحد الايام ممكن تداوموها باش تبان لكم واحد النتيجه. هي راه كيف قلت لكم من الاول كيبدا الانسان كيتفاجئ شي شويه. بالنسبه لهذا الزيت والثوم راه ممكن الانسان يستعمله كمقوي للمناعه، يعني من غير انه كيحارب السعال، يعني كيحارب الكحه، فهو مقوي للمناعه بواحد درجه كبيره. هاد زيت الزيتون والثوم راه كيقوي المناعه، يعني ما فيها باس لا استعملناها ديما او لا استعملناه يوميا، يعني ما غاداش نخافوا منه نهائيا. حبيبات ديالي صحابي، الوصفه ديال اليوم سالات وصلت للاخر ديالها. كنتمنى انها تعجبكم، كنتمنى انكم تستافدوا منها، خصوصا انكم تجربوها، وان شاء الله الا جربتوها راه غتعطيكم واحد النتيجه. وما تنساونيش في اللايكات في التعاليق تقولوا لي النتيجه اللي لقيتوا عليها. مازال كنأكد لكم عليها، راني كنعطيها لبنتي، هي اللي كتنفعني معاها. غادي نخليكم دابا وغادي نتلاقاو ان شاء الله مره اخرى في وصفه من الوصفات ديالي الطبيعيه زويونين.